بسم الله بديت وعلى النبي صليت عليه افضل صلاه والسلام. السلام عليكم لي في ان شاء الله تكونوا كامل بخير بصحه جيده مهنيين. الوغ اليوم غادي نديرو ان شاء الله الديفوفل ولا كاين اللي يسموهم لي كوفر. يبغوهم بزاف لي زامبون كيما الكبار لي زادولت تاني يبغوهم بدون اطاله فوتو لي زانغريديان. عندنا مقادير سهله وبسيطه فاسيل ا ريتونير. سورتو غادي نحتاجو 3 بيض، غادي نحتاجو 125 دهن 125 غرام دو بور، غادي نحتاجو ابوبري ان كار تاع حليب دافي، لا فاني environ 30 غرام تاع سكر وقرصه تاع ملح، اي بيان سور لا فارين اللي هي 250 فرينه. الوغ بدون اطاله نفوتو لطريقه التحضير. ليتس جو. الوغ غادي ندو هوب، غادي ندو الفارين، نديرو فيها لا فارين تاعنا. لا فارين ديجا elle est tamisée mais نبغي toujours la farine تاعي je la tamise à plusieurs reprises هكا لاباري تاعي تجي خفيفه و j'en suis sûre بلي ما يكون فيها حتى شيء. الوغ فوالا دوك تشوفوا نديروهم en infraction de temps سهلين. تنجمو ديروهم بور لو كافي، تنجمو ديروهم ميم بور لو بيتي ديجوني صباح. فوالا. alors on va creuser au centre. غادي نديرو قرصه تاع الملح. فوالا. هنايا اون اتوندون الحليب نزيدوه اون فا لو بارفيمي بلا فاني. انا ما عنديش لا بوز دو فاني وما بغيتش ندير لا ليفور ليكيد لا فاني بلوتو الاخر باسكو تعطي اون كولور مالغري تمد ان غو شباب. اون فا باسي نديرو لي زو بيض وحده بوحده. انا دائما كما قلت لكم جو بريفير نفتح البيض في اون تيري ولا n'importe quel ustensile باسكو دي فوا البيض يكون خاسر يضيع عنا فوالا. فوالا البيض تاعنا سي بون. سي بون نخاو هادو كملنا بهم. اون فا ميلونجي. جو بريفير ندو سباتول. اون فا ميلونجي كاع لي زانغريديان تاعنا. جيسبر راكم تشوفوا حاجه ساهله فاسيل et ça prend pas beaucoup de temps. et ça انا اللي يعجبوني يكونوا دي ريسيت ملاح وما يدوش وقت. alors نزيدو الحليب peu à peu والدهان غادي نخلوه اون ديرني. l'appareil يجي شويه ليكيد متجيش قاصحه بزاف بيان ايفيدامون. فوالا on va continuer حتى نكملو كامل هذاك الحليب تاعنا. فوالا اي نسيت قلت لكمش نديرو نورمالمون نديرها مع لا فارين. غادي نجبدها غادي نديرو كيس خميره كيميائيه. ديجولي نورمالمون نديروه مع لا فارين مي بون ما عنديناش نديروه دروك. نورمالمون هو تاني اون لو تاميز دابيتود انا تاني نغربلها اوغوزمون تفكرت. et on va rajouter le beurre تاعنا.
يليق لي زانغريديان تاعنا يكونوا ا تمبيراتور امبيونت، معناتها يكونوا بحراره الغرفه، صديق ما يكونوش باردين، الدهان ما يكونش قاصح، و بيان ايفيدامون ما ندوبوش، جوست اون بوماد هكا. شوفوا كي بدا يروح وحده، والحليب يكون دافي تاني. دونك نزيدو كاع لا كونتيتي تاع لو غرا تاعنا، وغادي نكمل هذاك الحليب اللي راه باقي. فوالا كاين اللي يديروها بلو باتور، بون بوفي لو فير. انا بيسكو سي بلو براتيك تاني هكا، سي جو بريفيري نخدم بيدي شويه. فوالا نكمل هذاك الحليب. Sinon, on va mettre comme le fouet. Voilà, et l'appareil تاعنا elle est super. نزيدو نكملو هذاك لو لي، غتبان لي بلي سوفيزون. فوالا دونك كي كملنا كاسكو فا فير، غادي on va filmer l'appareil تاعنا، نخلوها تروبوزي، غادي نديرو لها لو فيلم اليمونتير ونخلوها ترتاح. كاين اللي يخدموها تم يخلوها جوج 10 مينوت، انا جو بريفير نخليها ترتاح بيان كوم يلو فو، ساعه ساعه ونص، لو طون كي فو. لما كنتوش مقلقين بوفي لا ليسي جوسكا 2 heures، يا با سوسي. ابري نفوتو للطياب تاعها. دونك فوالا هذه هي لاباري ا غوفر تاعنا. غادي نخلوها ترتاح بوندون 1 heure 1 heure et demie jusqu'à 2 heures si vous voulez، نتوما وشغالات تاعكم. ابري نسخنوا الكوفريه تاعنا، صديق البانينوز تاع لي غوفر تاعنا، ونطيبوهم. alors je vous dis à tout à l'heure. فوالا لي في اني درت لو كوفريه تاعنا يحمى، ها هو، ولاباري تاعنا ها هي راها رفعت كيما شفتوا، ها هي لا. الوغ on va juste remuer un petit peu، نخلطو histoire de tomber هذيك الخميره، de faire tomber هذيك الخميره هكا. فوالا ونبداو على بركة الله نعمرو الكوفريات تاعنا. بسم الله. On essaie de mettre juste ce qu'il faut باش ما يخرجناش منا ومنا. نفرم. فوالا راكم تعرفوا لو كوفريي السيستم تاعه كيفاش داير. كي تسخن تطفى وحده، كاين حمراء وكاين الخضراء، كيما هنايا راه سخن. خلوه ما نتقلقوش عليهم حتى يولوا دوغي، ونطيبوهم حبه بحبه حتى نكملوهم. فوالا راها طيب، on va laisser cuire. اوكي طيب نفتحوا عليها ونوريها لكم. غادي نطلو باش نشوفوا. مازال كما راكم تشوفوا هذا هو الشكل تاعها، يفوك كساسوا دوغي. دونك مازال خلوها طيب على غدها، ما نتقلقوش عليها، خلوهاش تحرق بيان سور، مي انفيرون 5 مينوت ونعاودو نوليو لها. فوالا غادي نطلو على لي كوب تاعنا كيما هكذا، راهم نورمالمون سي بون. هو لي جانفي ديليكاتمون، وكي تنحاو بالخف حطوهم دون جين اسيت هكذا. شوف كيفاش خرجوا. دونك نعاودو لا ميم اوبيراسيون.
ميم اوبيراسيون نعاودوهم ونساي باش ما نغلطوش بزاف لاباط تاعنا باش ما تجيناش معجنه. فوالا كل ما يكونوا رقاق كل ما يكونوا ملاح. فوالا ونمسحو هذاك اذا وسخنا كما هنا نمسحو هذاك لو سوبرفلو. فوالا et on laisse cuire encore une deuxième fois. دونك هذه هي طريقه تاع تحضير لي كوفر. غادي نكملهم بنفس دو لا ميم مانيير ونحطهم على صحن التقديم ونوريهم لكم avec une décoration simple à mon goût. à tout à l'heure. فوالا لي في لي كوفر تاعنا ها هما وهذا هو الشكل تاعهم النهائي. بون انا جي في سامبل درت لهم ان بو دو كراميل ليكيد كانت عندي و ان بو دو سكر غلاس جاو على فوا كروستيون اي مويلو من الداخل شابين. اون بو لي سيرفير اوترومون مع لا كونفيتور ولا مع شوكولا ولا مع ان تروك ا تارتيني دي غلاس دي فروي كيما بغيتو à votre guise. كما شفتوا الوصفة سهلة بسيطة et il faut juste l'essayer surtout soit le matin pour le petit déjeuner ou العشية القهوة تاع المساء. انا je vais la prendre avec un chocolat chaud. ان شاء الله تسيوها وتعجبكم. الى عجبتكم ما تنسونيش باشتراكاتكم وتفعيل الجرس. activez toujours la petite cloche pour avoir la nouveauté تاع les délices d'Eva. ما بقى لي الا نقول لكم الى الملتقى. سلام.